فهموني بك علاش عباده وفيكتور الكحل ما كانش في la liste تاع la CAN؟ فهموني. اروح نشوفوا la liste، اروح. بن زيدان، ماندريا، ماندريا في بلاصة قندوز اللي blessé. في الدفاع بالغالي، دورفال، عطال، ايت نوري، حجام، ماندي، بن سبعيني، الشرقي، بالعيد وطوقاي. خوتي، عباده في بلاصة طوقاي سهلة، ولا نحي دورفال وكاين بالغالي وعطال، زوج les arrières droits وزوج les arrières gauches. نحي دورفال وجيب شرقة بعباده خو. في وسط الميدان بن ناصر، زروقي وزرقان، زروقي وزرقان، وفيكتور الكحل ما كاش. خاوتي، انا نشوف وسط الميدان تاعنا فيكتور الكحل مع بن ناصر وفوقهم مازا، نحتلوهم. ما كاش فيكتور الكحل يا اخي، داركم ضرب قوه. خاوتي، بوداوي، عوار، شايبي ومازا. في الهجوم عموره، قبال، محرز، حاج موسى، بولبينه، بقرار، بونجح وبركان. جاب بولبينه وبقرار، بومبينه وبركان من Coupe arabe. هاد الزوج هذا وفيكتور الكحل، اقسم بالله غير حيندم عليهم، اقسم بالله غير حيندم عليهم. لعبهم هما ونزيد نحط معاهم مازا وعموره ومن بعد ندير الاخرين. ليكي ما فهمت، والله ما فهمت ما هو السبب.